درسنا الجديد أيها الأصدقاء هو كيف يمكن أن نفتح ملف نصي عن طريق ملف إكسل. إذن هذا الملف الإكسل الذي اسمه 195 له برمجة سطر واحد تم تجزئته إلى 3 أسطر. هذه البرمجة تقوم بفتح ملف نصي، نحدد مساره ومكان توقعه ونطلب منه الفتح. إن الملف النصي موجود ضمن مجلدنا ج. هذا هو محتوى الملف النصي. أما كيف سوف يتم عرضه عن طريق الإكسل؟ يحوله إلى ملف إكسل. إذن نرى تم إحداث ملف بنفس اسم الملف النصي ومحتواه تساوي نفس محتوى الملف النصي. إذن هذه هي البرمجة: Workbook, Open Text, File Name, View, User Profile, Desktop, ج t.txt tab true. هذه هي البرمجة التي تم من خلالها عن طريق هذا الملف الإكسل الدخول إلى الملف النصي واستدراج محتوياته وعرضها لنا. نلتقي مجددا غدا إن شاء الله.